في عام 1999 أقلعت طائرة خاصة من فلوريدا وعلى متنها لاعب جولف مشهور. بعد دقائق توقف الطيار عن الرد، والطائرة استمرت في الطيران دون أي تحكم. المقاتلات الحربية لاحقتها ولم يروا أي حركة داخلها. حلقت ل4 ساعات فوق 1500 كيلومتر، ثم تحطمت أخيرا في حقل جليدي. كيف طارت وحدها كل هذا الوقت؟ ولماذا تجمد كل من فيها وهم في الجو؟ سر لم يفهم حتى الآن.